السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد الكيكة ديال المول العجيب اللي كتجي زوينة ولذيذة وهشة ولا اروع، ومقادير بساط ماشي مكلفين، وهاد المقادير كنلقاوهم دائما عندنا في الدار. هاد الكيكة ديال هاد المول العجيب غادي نصايبها بالحامض، وغادي ندوزو لطريقة التحضير وما نطولش عليكم. نتمنى ان شاء الله تجربوها، راه كتستحق التجربه ديالكم. ندوزو لطريقه التحضير. يا بسم الله. هنايا عندي 3 الحامضات اللي غادي نقطعهم وغادي نعصرهم. هنايا عندي 3 البيضات كاملات. عندي كاس ديال زيت نباتي، كاس ديال السكر سنيده، عندي حامضه اللي حكيت لي جاز ديالها دوك قشره ديال الحامض، قبيصه ديال الملح، واحد دانون طبيعي. هنايا عندي 2 كيسان ديال الدقيق اللي درتهم في هاد الزلافه هادي، وعندي هاد الكيس ديال الخميره اللي فيه 15 غرام، وعندي كيس ديال الفانيلا. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج. على بركه الله. هنايا غادي ندوز لطريقه التحضير. يا بسم الله. 3 البيضات، سكر، رشيشه ديال الملح. غادي ندوز نطرب هاد الشيء. نزيد الزيت، نزيد هاد كاس ديال الياغورت، نزيد هاد الفانيلا وهاد لوجيس ديال الحامض. دابا غادي ندوز ندير الدقيق. بسم الله. الدقيق راني مغربلاه. وعاد غادي نزيد هذيك الخماره اللي فيها 15 غرام. ماشي ضروري نديرو هذه اللي فيها 15 غرام، نكتفاو غير بهذيك اللي فيها 7 غرام. وغادي نجمع الخليط مزيان، ندمج الدقيق مع داك الخليط اللي عندي. اللي بغى يدير في الطراب الكهربائي يخدم به. انا هنا خدمت غير بيدي هو الطراب اليدوي. هنا باقا جاريه واحد شويه، غادي نزيدها شويه ديال الدقيق. نزيد غير شويه. كما كتعرفوا الدقيق دائما كيبقى على حساب الخليط. وغادي نستمر حتى غادي نجمعها مزيان. ما كتطلبش بزاف ديال الخدمه. دابا صافي ما غاديش نزيدها، يعني خدات ليا نص زلافه ديال الدقيق. هنا غادي نكبها في هذا المول، وغادي نكب ونحاول ندور ونهز يدي الفوق. كما كتعرفوا ملي كنهز يدينا كتجي الكيكه طالعه. صافي دابا غادي ندير الفران اللي يلاه غادي نشعلو. غادي نحطها فيه، عاد غادي نشعلو اللي انا غادي نشعلو على 150 درجه. نقص عليه ونخليها طيب على خطره. عندها 30 دقيقه باش طيب. هنا غادي ندوز نعصر هذا الحامض هذا اللي هنا عندي 3 الحامضات. على بركه الله. هنايا غادي ندير الحليب كاسرونه، وغادي نزيد عليهم الحامض، وغادي نزيد السكر. انا درت نص كاس ديال السكر، وغادي نزيد الفلون. غادي نحرك. غادي نزيد الميزينه.
الملعقه الثانيه. هنايا غادي نحضر واحد السيرو باش غادي نسقي هذيك الكيكه باش ما تجينيش ناشفه. عندي هنايا 4 كاس ديال الحامض مع 2 ملعقات ديال السكر وواحد الملعقه ديال الكونفيتور ديال المشماش اللي غادي نديرهم يطيبوا باش غادي نسقي الكيكه باش ما تجينيش ناشفه. انا كنختار نسقيها باش تجيني رطبه. نديو الكريمه طيب هي والسيرو. هنايا حطيتهم فوق النار وغادي نستمر في التحراك بين ما تعقد ليا الكريمه والسيرو حتى هو يطيب. هنايا غادي نحرك بشويه ونقص عليهم النار ونخليهم كيطيبوا بشويه. والكريمه هي كنحرك فيها باش ما تلصقش. هي كطيب واحد الريحه طالعه يا سلام ديال طريحه الحامض. انا تيعجبني الحامض، اي حلوه فيها النكهه ديال الحامض تتعجبني. السيرو ها هو علين وجد، الكريمه كذلك هي عقدات. كنستمر بالتحراك مزيان. السيرو ها هو وجد صافي. دابا حبست النار، الكريمه ديالي هي وجدات، غادي نخليها تبرد. وندوز نشوف الكيكه. الكيكه هي هذه. دابا غادي نشوف الكيكه. يا سلام، هي مازال في الفران، جات رائعه وطالعه وزوينه محمره، ريحتها طالعه كتشهي. شوفوا كيفاش جات زوينه. دابا خليتها ارتاحت شويه بردات وغادي نقلبها هنايا في المول باش غادي نسقيها بشويه. راه تقطعت لي واحد شوي باش ما تجينيش ناشفه. هنايا بعد ما بردات الكريمه، كريمه بردتها مزيان، غادي نكبها فوق من ديك الكيكه. جات زوينه رائعه، النكهه ديال الحامض وحتى اللون. غادي نقادها مزيان وغادي نجيب واحد الصحن غادي نحطو فوق من الكيكه وغادي نزينها بشويه ديال الكوك. والتزيين تيبقى اختياري. انا هنايا اختاريت الكوك حيت الكوك كيتواتى مع الحامض، هذاك الشيء علاش اختاريت الكوك. دابا ساليتها، غادي نديها للثلاجه، غادي نخليها من 3 سوايع حتى 4 سوايع بين ما تبرد مزيان وهذيك الكريمه تقبط راسها. ملي كتكون بارده مزيان حتى المذاق تيتبدل كيكون زوين حسن. وكما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري، كل واحد يقدر يزينها باش ما بغى وباللي بغى. انا اختاريت الكوك حيت الكوك كيتواتى مع الحامض. هنايا بعد ما بردات غادي ندوز نقطع ونوريكم كيفاش جات. يا بسم الله. الكيكه راه جات هشه سفنجيه. هي هذه، نتمنى ان شاء الله تجربوها، راه كتستحق التجربه ديالكم. راه جات زوينه رائعه والمذاق رائع. اللي كيعجبو الحامض بحالي انا تتعجبني النكهه ديال الحامض في الحلويات. غادي نقول لكم ما تنسونيش باللي لايك والاشتراك، هذا فضلا وليس امرا. ونتمنى يا ربي تسهل عليكم كاملين ان شاء الله وتحفظكم يا ربي. وبسلامة عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله.